de l'exercice 11, le cours de mouvement de rotation d'un corps solide autour d'un axe fixe. Alors la figure suivante, هنايا عندنا واحد la figure يعني منها منين غنجبدوا المعلومات et la reproduction à 1 sur 4. إذا شنو كتعني هذه الكتابة هذه؟ بأن 1 سنتيمتر في الورقة هنايا راه en réalité راها كتساوي 4 سنتيمتر. يعني بحال اللي صغرنا هاد لا فيغور 4 ديال المرات. لو فين ما نحسبوا شي مسافه ديال 1 سنتيمتر راه كتعني في الحقيقه سي 4 سنتيمتر. Du mouvement de centre d'un mobile autoporteur attaché en haut fixe sur une table horizontale. اذا هنايا عندنا ان اوتوبورتور يعني داك الحامل الذاتي، راه تكونوا شفتوه في التجارب في ترونكوما، يعني هو كيكون فوق واحد الطاوله كنشدوه بواحد الخيط وكنخليوه يدور. Alors l'intervalle de temps séparant deux marques consécutives يعني هو كل 80 ملي سكوند كيبدا يماركي لنا واحد النقطه، وحتى كنلقاو هاد النقط كاملين منين داز هاد لو سونتر d'autoporteur. montrer que le mouvement de M est circulaire uniforme. Alors هنايا عطاونا اننا نبينوا بان هاد M عندها واحد لو موفمون سيركولير يونيفورم. alors باش نبين هاد لو موفمون دو M est circulaire غادي نشوف هاد لي بوزيسيون اللي دازت منهم لو بوين M، كنشوفوا بان هاد لا تراجيكتوار est circulaire. alors كنستنتج بان هاد لو موفمون دو M est circulaire. alors دابا بقى لي نبين بان هاد الموفمون يونيفورم. alors كنشوفوا هاد لي بوزيسيون يعني هاد البوين M كانت في هاد البوزيسيون M0، قطعات هاد المسافه هذه من M0 ل M1 في 80 ملي سكوند، عاوتاني من M1 ل M2 في 80 ملي سكوند، وهاد لي ديستونس هادو ولا كنقولوا لي زارك هادو سون تيغو يعني متساويين بوندون دي ديوري اللي هما ايغال. الوغ كنقولوا يعني في هاد الحاله راه كتكون لا فيتاس كونستانت، وبالتالي كنقولوا راه هاد لو موفمون سيركولير يونيفورم. alors هادشي اللي كتبت هنا لا تراجيكتوار دو ام سيركولير، هادشي كيبين لي بان هاد لو موفمون سيركولير. باش نبين بانها يونيفورم alors le point M parcourt des arcs égaux pendant des durées égales يعني دي ديستونس اللي هما متساويين. alors le mouvement de M est circulaire uniforme. de calculer la vitesse linéaire V2 à l'instant T2 au point M2. alors هنا طلبوا مني لا فيتاس لينيير، مي واش لا فيتاس لينيير موين ولا انستونطاني؟ اذا هنا قالوا لي الانستون تي 2 يعني راه طلبوا مني نحسب لا فيتاس لينيير انستونطاني، يعني في هذه اللحظه بالضبط تي 2 فين كتكون نقطه في ام 2. الوغ هنايا فاش كنجي نحسب هاد لا فيتاس قلنا التعبير ديالها الوغ في 2 في لانستون تي 2 كنمشي للانستون اللي قبل منها ونشوف فين كانت البوين ام كانت في ام 1، ونمشي للانستون اللي من بعد هاد تي 2 هي تي 3، يعني كنأثر هاد لانستون تي 2 ما بين هاد اللحظه تي 1 و تي 3، يعني ما بين واحد اللحظه قبل منها وواحد اللحظه موراها، وكنشوف فين كانت هاد البوين. يعني بكل بساطه شنو كنكتب عندي هنايا 2 يعني كنا كنكتبوا سي اي موان 1 وهذه هي اي هي 2 يعني اي 2 موان 1 سي 1 يعني ام 1 اي بلس 1 يعني ام 3، يعني هاد المسافه بما ان هاد ام 1 ام 3 راها اخ يعني راها قوس، كنديروا هاد الرمز ديال القوس ديفيزي باغ لو طون. اذا من ام 1 حتى لام 3 شحال كاين يعني لو طون شحال الوقت اللي استغرق سي يعني من ام 1 لام 2 كنعرفوا حنا هي 80 ملي سكوند، لان اونتر دو مارك يعني ما بين جوج ديال النقاط اللي متابعين راه كاين الوقت اللي داز راه هو 80 ملي سكوند، هو هاد طو. الوغ من ام 1 حتى لام 3 سي 2 طو. لان بما ان قلنا هادي ارك، اذا حنا فاش كنجيو نحسبوا هنايا ما كنحسبوش هاد لارك هذا، ولكن كنعتبروا بان هاد ام 1 ام 3 بحال اللي راه مستقيميه، كنحسبوا غير هاد المسافه يعني هي كتساوي تقريبا ام 1 ام 3 يعني المسافه ديفيزي باغ 2 طو. نجيو دابا نشوفوا شحال هي ام 1 ام 3. الوغ كنجيب المسطره وكنحسب من ام 1 حتى لام 3 ونشوف شحال. اذا هنايا تقريبا 1.6 سنتيمتر، وقلنا بان 1 سنتيمتر راه ريبريزونطون رياليتي 4 سنتيمتر،
يعني الا بغينا نحسبوا هاد لا ديستونس غيال راه خصنا نضربو في 4. الوغ الى فاش كنضربو في 4 راه مازال بسنتيمتر، خصنا نحولوها للمتر، غادي نضربو في 10 على بويسونس موان 2. الوغ هذه هي لا ديستونس ديالنا. غادي دابا نعوض في لا فيتاس. الوغ V2 est égal 1,6 fois 4 fois 10 à la puissance moins 2 mètres divisé par 2 fois taux. Alors taux c'est 80 millisecondes. اللي خصني نحولها للسكوند كنضربها في 10 à la puissance moins 3 ونحسب la valeur de la vitesse. Alors غادي تعطيني 0,4 mètres par seconde. Alors 4, représenter le vecteur vitesse du mobile aux instants T2 et T4. إذا دابا عطاوني أنني نمثل هاد لو فيكتور فيتاس. الوغ بالنسبه لو فيكتور فيتاس فاش كنبغي نمثل هاد لو فيكتور في لو بوين، اذا هنايا غادي نمثلو في لانستون تي 2، يعني غادي نمشي لانستون تي 2 هي فين كانت ام في البوين ام 2. الوغ من هنايا غادي نبدا هاد لو فيكتور فيتاس، لوريجين ديال الفيكتور غادي تكون مع البوين ام 2. الوغ بما ان هاد لو موفمون في هاد لو سونس، لان من هنا بدات النقطه ام 0 ام 1 ام 2، اذا هذا هو لو سونس ديال هذا لو موفمون. الوغ حتى لا فيتاس غادي تكون لو سونس ديالها، لو فيكتور ديالها غادي مع لو سونس دو موفمون. الوغ بالنسبه لهاد لو فيكتور شحال الطول ديال السهم، اذا قالوا لنا اننا نختاروا واحد لاشال اللي هو مناسب. باغ اكزومبل انا غادي ناخذ 1 سنتيمتر، هذا هو لاشال اللي خديت 1 سنتيمتر. كل واحد ياخذ لاشال اللي كيبان له مناسب. 1 سنتيمتر انا غادي ناخذو هو 0,2 متر بار سكوند. الوغ الا بغيت نمثل 0,4 متر بار سكوند راه خاصني 2 سنتيمتر، يعني الطول ديال هاد الفيكتور سي 2 سنتيمتر. اذا قلنا بان هاد لو فيكتور خصها تكون غادا طونجونت لا تراجيكتوار، اذا غادا طونجونت معاه، وباش نعرفها بانها راه غادا معاه كنديرها بيربونديكولار على هاد لو رايون. اذا كتكون بيربونديكولار وغادا مع طونجونت لا تراجيكتوار. اذا وفيها 2 سنتيمتر. الوغ هذه هي V2 وندير فيكتور، لان راني كنمثل فيكتور فيتاس. اما هاد في راها هي لا فالور دو لا فيتاس، اما هادي سي لو فيكتور فيتاس اللي كتميز بلو سونس بلا ديريكسيون وبهاد لا فالور ديالها. اذا ممكن تاخذوا في ليشيل 1 سنتيمتر ريبريزونت 0,4 متر بار سكوند. الوغ في هاد الحاله باش تمثلوا هاد لا فيتاس اللي هي 0,4 متر بار سكوند غتحتاجوا 1 سنتيمتر، يعني غتاخذوا هاد لا لونغور ديال هاد لا فلاش سي 1 سنتيمتر. يعني غادي تختاروا ليشيل وتحترموا ليشيل في لا ريبريزونطاسيون. دابا غادي نرسموا هاد لا فيكتور فيتاس في لانستون تي 6. الوغ في لانستون تي 6 هاد البوين ام كانت في البوزيسيون ام 6، يعني هاد لو فيكتور غادي نرسمو في البوين ام 6. الوغ في البوين ام 6 بما ان هاد لا فيتاس نو شونج با، يعني هاد لا فالور دو لا فيتاس لان عندي واحد لو موفمون سيركولار يونيفورم، الوغ في 6 راه غادي تكون هي في 2 اللي هي 0,4 متر بار سكوند. الوغ غادي نستعمل ميم اشيل وغادي نرسم هاد لو فيكتور فيتاس في هاد لانستون تي 6 اللي غادي تكون البوين ام في البوزيسيون ام 6. الوغ هنايا غادي نبدا هاد لو فيكتور اللي غادي ناخد هاد الطول ديال لو فيكتور سي 2 سنتيمتر، وغادي يكون يعني مماس لهاد المسار هذا. Alors هادي c'est vecteur V6. Alors 5, le vecteur vitesse est-il constant au cours du temps? Conclure. Alors بالنسبة لهاد الفيكتور فيتاس باش يكون كونستون او كور دو طون خص تكون يحتفظ بميم انتونسيتي بميم سونس وبميم ديريكسيون. اذا كنشوفوا حنايا هاد لا ديريكسيون ديال V2 مع V6 ماشي ميم ديريكسيون ماشي ميم سونس، وبالتالي راه هاد لو فيكتور فيتاس فاري او كور دو طون.
إذا شنو ممكن نستنتجو بأن في هذا الموفمون سيركولير يونيفورم هذا لو فيكتور فيتيس ني با كونستون. يعني شنو اللي كيكون كونستون؟ لا فالور دو لا فيتيس لينيير ولا فيتيس اونغولار، هادو كيكونوا كونستون، مي لو فيكتور فيتيس ني با كونستون لأن كيتغير لو سونس ديالو، كيتغير لا ديريكسيون. إذا هنا راني نسيت كاستيون 3. كالكولي لا فيتيس اونغولار اوميغا 1 دو موبيل à l'instant t1 au point m1. يعني غادي نحسبوا لا فيتيس اونغولار انستونطاني، يعني بحال لا فيتيس لينيير انستونطاني، غير في لا فيتيس لينيير انستونطاني كنخدم دي ديستونس، في لا فيتيس اونغولار كنخدم دي زونغل. يعني الا بغيت نحسب لا فيتيس اونغولار في لانستون t1 اوميغا 1، يعني غادي نشوف غادي نأثر هاد لانستون اونتر دو انستون اللي قراب، يعني تي 1 موان 1 هي تي 0، يعني غادي نشوف في هاد البوزيسيون تي 0 وهنايا في تي 2. اذا شحال لونغ اللي دارت هاد البوان من هاد البوان هادي من ام 0 حتى الام 2، يعني شحال لونغ هنايا اللي غادي نسميها لونغ او ام 0 او ام 2. اذا هنايا لونغ divisé par la durée، يعني الوقت من اللي دارت من M0 حتى ل M2 c'est 2 taux. Alors pour l'angle OM0 OM2، إذا حنا عندنا من OM0 ل OM1 هاد l'angle هي 20 degrés، من OM1 ل OM2 c'est 20 degrés. Alors من OM0 ل OM2 c'est 40 degrés. الوغ حنا في هاد لا فيتيس اونغولير ما كنخدموش بالدوغري، مي كنخدمو بالراديون. الوغ كيفاش غادي نحول الدوغري للراديون؟ كنعرف بان ان تور فيها 360 دوغري، و 360 دوغري سي 2 بي. الوغ 40 دوغري شحال براديون؟ الوغ هنا سي 2 بي راديون. الوغ 40 دوغري سي 40 degrés fois 2pi divisé par 360 degrés باش تعطيني هاد لونغل بالدوغري. الوغ الا حسبت غنلقى بان او ام 0 او ام 2 هاد لونغل هادي بالراديون سي 0.7 تقريبا، غتعطيك 0.69، نديرو حنايا سي 0.7 راديون. اذا عندي دابا لونغل بالراديون غادي نعوض 0.7 radion divisé par la durée, c'est 2 taux, c'est 2 fois 80 mètres par seconde. Alors c'est millisecondes, pardon. Alors une milliseconde c'est 10 à la puissance moins 3 secondes. Alors غادي نحسب غنلقى بان oméga 1 est égal 4,36 radions par seconde. Alors 6. Calculer la vitesse angulaire en tours par minute et déduire la période et la fréquence de ce mouvement. Alors هنايا pour la vitesse angulaire ما عطاونيش la vitesse angulaire في un instant. Alors la vitesse angulaire du mouvement حنا كنعرفوا بان la vitesse angulaire في واحد الموفمون اللي هي uniforme راه كتبقى constante، يعني la vitesse angulaire في اي instant راه غادي تبقى هي يعني في هذه الحاله. Alors c'est 6. La vitesse angulaire راه هي la vitesse في l'instant T1 c'est 4,36 radians par seconde. مي هما طلبوا اننا نحسبوها بتور بار مينوت. راه عطيتكم في الدرس بان الا كانت عندكم هاد لا فيتيس بتور بار مينوت وبغيتو دوزو لا راديون بار سكوند غادي تضربوا في 2 بي وتقسموا على 60. مي حنا عندنا العكس دابا، عندنا براديون بار سكوند وبغينا ندوزو لهاد التور بار مينوت، يعني غادي نضرب هاد لا فالور في 60 ونقسم على 2 بي. alors oméga tour par minute est égal 4,36 fois 60 divisé par 2 بي. يعني بحال اللي كنحول انا هاد الراديون لتور وكنحول هاد سكوند كنحولها للمينوت. اذا كنحسب كنلقى بان اوميغا est égal 41,67 tours par minute. Alors طلبوا منا اننا نحسبوا la période ou la fréquence. Alors pour la période، اذا la période t
est égal 2pi divisé par oméga. Mais هاد المرة راه عندي أنا oméga بتوغ par minute و براديون par seconde. شكون اللي غنستعمل فيهم؟ alors إلا بغيت هنايا هاد تي بسكوند راه خصني هادي نستعملها براديون par seconde. alors c'est 2pi divisé par oméga c'est 4,36 radions par seconde. alors غادي نحسب غنلقى تقريبا c'est 1,4 seconde. alors هذه هي la période. بالنسبة لا fréquence alors la fréquence c'est 1 divisé par la période ولا نقد نحسب c'est oméga divisé par 2pi. إما نقسم هاد oméga على 2pi ولا ندير 1 divisé par la période. alors c'est 1 divisé par 1,4 تعطيني تقريبا c'est 0,7 هرتز. ولا نقد لا فريكونس نحسبوهم هاد اوميغا هادي يعني ان الا كانت عندي اوميغا بتور بار سكوند لان كنعرفوا لا فريكونس هو لو نومبر دو تور بار سكوند. الا كانت عندي اوميغا بتور بار سكوند راه هاد لا فالور اللي هنا هي اللي غادي تكون هي لا فريكونس. الا بغيت هادي نحولها لتور بار سكوند غادي نقسم على 60. الوغ الا قسمت هاد لا فالور على 60 راه غادي تعطيني ميم فالور سي 0,7 هرتز لان تور بار سكوند راه هو الهرتز. Alors, cette donnée l'équation horaire de l'abscisse angulaire du point M en prenant comme origine M0, position du mobile à l'instant t est égal 0. Alors, pour l'équation horaire, كتكتب على هذا الشكل. alors θ de t est égal oméga t يعني هي اللي كتجمع لنا ما بين هاد لابسيس اونغولير وما بين لو طون. يعني الا عرفت الزاويه باش دار غادي نعرف لانستون فين كاين. الا عرفت فين يعني الوقت هاد لانستون هادي غادي نعرف الزاويه باش دار. هذه هي ليكواسيون اورير. الوغ بلس تيتا زيرو. الوغ هاد اوميغا بما ان هاد لو موفمون يونيفورم الوغ اوميغا ما كتبدلش راه حنا حسبناها سي 4,36 راديون بار سكوند. بقى لي نحدد يعني في هاد ليكواسيون خصني نحدد اوميغا وخصني نحدد تيتا زيرو. الوغ تيتا زيرو هي لونغل ولا هي لابسيس اونغولير à l'instant t est égal 0. الوغ فاش كتكون t est égal 0 قالوا لنا بان راه البوين كاينه في m0. الوغ الا كانت هاد البوين في m0 راه تيتا 0 راه est égal 0 لان الا كانت هذه في m0 راه مازال ما دارت بواحد لونغل. اذا تيتا 0 est égal 0 وبالتالي شنو غادي يولي ليكسبرسيون دو تيتا دو تي est égal 4,36 fois t. alors هذه هي l'équation horaire du mouvement.